مال التزوير من زمان، يعني كل اللاعبين مزوره، يمكن اللاعب الوحيد اللي ما مزور اوراق علي فائز اعتقد. كل هاللاعبين مزوره؟ كلها مزوره، انا واحد من اللاعبين مزور سنتين. حتى انت؟ اي. زين شلون زورت؟ من زورك؟ هم مدربين؟ لا مو مدربين، ما له شغله المدرب. هي بوقت مواليد قلت له انا مواليدي يعني استحق العب بيها، انا مزور سنتين. يعني انا زين مزور سنتين، كان مزور 7 و8 و9 و6. الله يخليك. بهاي زمنكم. ايه وهسه بهذا الزمن ماكو هواي مزور اللاعبين. بهذا الزمن لا، يقول لك اكو رقابه. وين اكو رقابه يا معود؟ لا رقابه ولا شيء. هم غير لعبوا وياي. لعبوا وياك وهسه يلعبون منتخب. اي بعد موجودين بالمنتخب اكو. شباب وناشئين اي هم يعني مثلا انا اتباوع الاولمبي الاغلبية لعبوا وياي، يعني احمد ابراهيم، جلال، ضرغام، علي بهجت، مهند عبد الرحيم، يعني هواي. تحياتنا لهم اكيد كلهم. سلمان تحياتنا لهم. يعني انت تجمع تقول انه الكل مزور ما عدا اللاعب علي فايز. مو اقول لك يعني الكل يعني، بس الاغلبية اللي موجودين كانوا. الاغلبية يعني ما مو سنة سنتين. انا قلت لك وفي هذا الزمن انقضى على التزوير. وش قد تعطي نسبه؟ والله اعطيك نسبه يجوز 70% انقضى عليه، لان اعرف يعني وايد عالم زوره جاي تلعب موجودة. إيه؟